واحد دار عرس هكذا في العشي، في الليل هكذا بدا يعشي في الناس. D'accord. La vague الاولى تعشاو الناس، هو راه يراقب، مول العرس راه يراقب، شاف واحد تعشى معاهم وعاود تعشى مع la vague الزوجه، وتعشى كلا كيما لزم، on dirait ما كلاش في الاول. عاود هو قعد يشوف، عاود داك la vague عاود خرجوا، عاود جابوا la vague الثالثه، عاود وجدوا لهم الطوابل كذا منا، عاود شافوا يتعشى مع la vague الثالثه. كي كملوا العشاء مشى عنده، قالوا السلام عليكم. قالوا السلام. قالوا وليدي، شفتك تعشيت مع الولا مع الزوجين وعاود تعشيت مع التوالا هادو. قال له انت شكون؟ قال له ما تعرفنيش؟ قال له لا. قال له انا تعرفني الحاجه، انا هذه فايت هذه من اللي درتو la date تاع العرس وانتم تهضروا عليا. ديني. قال له ما نعرفكش، احنا jamais هضرنا عليك، شكون هو انت؟ قال له انا هو au cas où. قال له كل ما ديروا كاش حاجه تقولوا لا نزيدوا طابله. بالزيت au cas où واحد زيت. اللحم شحال درنا؟ 50 كيلو، نديرو 55 au cas où. قال له لا، هذاك هو، جيت ناكل au cas où. هذه هايله، هايله.